الجمال الاجتماعي، الغرف الفلاحيه وشان، لكن في الرياضه جميع الصورات المتماشيه غادي نحط على القانون على هذا الاشتراك المؤسسه كيف الجامعات في الاساليب التي ما يمكن بكم. championnat. Il faut absolument. بداية كلمة السيد وزير الشباب والرياضة سي منصف بالخياط. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تنشوفوا بأنه اليوم معنا السادة المستشارين في البرلمان اللي غادي يشتغلوا معنا على هذا القانون. معنا المجتمع المدني، معنا اللجنة الأولمبية، معنا ناس مهمين اللي عطاو واحد الحياة ديالهم في الرياضة، واللي اليوم الرياضة أصبحت بواحد المنطلق اللي هو منطلق جديد. هذا المنطلق الجديد هو منطلق اللي هو متعلق بالاحتراف. اليوم لما تيكونوا شباب اللي الهدف ديالهم هو الاحتراف، معنى ذلك بأن الهدف ديالهم يختلف شيئا ما من الماضي. هذا الاختلاف يبنى على عقد، ان كونترا، عقد عمل، ان كونترا دو ترافاي. وهذا عقد العمل، كونترا دو ترافاي، خصنا نفهموا شنو هو المغزى ديالو. واش المغزى ديالو هو انه نتكلموا مع الشاب او الشابه بواحد الطريقه اللي نحطوا لهم يدينا على كتفهم نقول له يلا ولدي، ولا كاين واحد الطريقه جديده عالميه اللي خصنا نتعاملوا بها مع الرياضيين الجدد، لا العدائين ولا المسؤولين ولا المؤطرين. المشكل هو أنه الرياضة في العالم انفتحت. لو سبور est devenu mondialisé. علاش انفتحت ورجعت عالمية؟ لأنه كاينة منافسة، والمنافسة تتبغي كل دولة توصل إلى نتائج. إذا لما تنكون أنا في القارة الإفريقية وتنافس مع دول إفريقية أخرى اللي هما 53 دولة، الهدف ديالي هو أنه داخل هذه المنافسة نوصل لأفضل نتيجة. هذه النتيجة هذه تتخليني نشوف شنو هي القوة ديالي ونقط الضعف اللي عندي بالنسبة للمنافسين ديالي. اليوم منافسين ديالنا في إفريقيا على الإطار القانوني، بعد ما كان المغرب الرائد في هذا الميدان فاتونا. اليوم في دول إفريقية منافسة ديالنا اللي تتلعب معنا عدد من الرياضات، كاين واحد الإطار قانوني اللي هو أحسن من الإطار القانوني ديالنا. إذا بناء على هذا أظن بأن النقطة الأولى في التدخل ديالي هو أنه خصنا نعجلوا بطريقة اللي هي مهمة القانون الجديد للرياضة المغربية. وفي نفس الوقت ما هي النقط الأساسية اللي تحولت في العالم واللي تتخلي بأنه هذا القانون الجديد صبح قانون اللي هو مهم جدا. أولا رياضة القرب. احنا كنا كبرنا وعرفنا بأنه القاعدة والتنقيب من القاعدة ما يمكن له يكون إلا إذا كانت سياسة القرب. سياسة القرب هي أنه أولا الرياضة خصها تكون في المدرسة والثانوية والجامعة. ثانيا خصها تكون في الأحياء. ثالثا خصها تكون في المجال القروي، ويكون في المجال القروي الإمكانية باش الشباب القرويين يقدروا يديروا الرياضة،
لأن عندهم مؤهلات جسمانية اللي هي قوية جدا. إذا لما تمشيوا الأحياء والمدرسة والقرى، هذه هي سياسة القرب. أظن بأنه في 25 سنة وقع واحد التراجع بالنسبة لسياسة القرب اللي خصنا نحيوها. النقطة الثانية هي أنه في الحالة الراهنة وقعوا واحد التطورات مهمة بالنسبة للإعلام السمعي البصري، بالنسبة للتسويق، بالنسبة للدور ديال الوسطاء في الرياضة، بالنسبة للدور ديال المسؤولين، بالنسبة الطريقة اللي ينتخب بها المسؤولين، حيث أنه عندنا فرق اللي هي فرق مهمة جدا واللي ينتخب الرئيس ديالها على بناء 25 عضو وبس. وهذه كلها تساؤلات خصنا نسألوا نفسنا ونعرفوا واش النظام الحالي تيشجع الرياضة ولا خصنا نلقاو نظام آخر. النقطة الثالثة والأخيرة واللي هي مهمة هو الاحتراف. هذا الاحتراف هذه 25 سنة وحنا تنتصنتوا على الاحتراف. الوزارة داخل نطاق الاستراتيجية الجديدة ديالها جات بواحد المنظور جديد اللي هو متعلق بالتنظيم وبالحكمة. هذا المنظور جديد جاء بناء على خريطة طريق اللي الوزارة عملتها من خلال الرسالة الملكية السامية في مناظرة التسخيرات. الرسالة الملكية السامية جات بهذا المنظور ديال الحكمة بطريقة اللي هي طريقة شفافة، وقالت يجب إعادة النظر في الحكمة وفي طريقة التنظيم اللي احنا عندنا اليوم. إذا جاء القانون باش يعيد النظر بناء على الرسالة الملكية السامية، لا بالنسبة للحكمة ولا بالنسبة للإطار القانوني ولا بالنسبة للطريقة الجديدة للوزارة تتعامل مع الجامعات. الطريقة الجديدة اللي تنتعاملوا مع الجامعات هي طريقة أنه تنجلسوا على طاولة المفاوضات وتنقولوا للجامعة شنو هي الأهداف اللي بغيتي توصل إليها في ال4 سنوات القادمة، وشنو هو البرنامج اللي عندكم استراتيجيات باش توصلوا لهذه الأهداف، وكيف يمكننا أن نمول جميعا كوزارة كدولة كمسوقين كجامعة هذا البرنامج. الكلمة الآن للسيد مصطفى زكري النائب الأول لرئيس الكوميتي الأولمبيك ماروكان اللجنة الأولمبية. تفضل. فالرياضة ببلادنا تشكو من العديد من النواقص نوجدها فيما يلي كما أشار إليها السيد الوزير. أولا الهيكلة البسيطة للتنظيمات التي تعتمد أساسا على مفهوم تطوعية. ثانيا تجهيزات رياضية غير كافية. ثالثا عدم استقرار في التأطير التقني والإداري. رابعا موارد مالية قليلة وغير قارة. خامسا عدم وجود نصوص خاصة بالاستشهار. سادسا ضعف الاستحقاقات الخاصة بالتأمين الرياضي.